ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعدالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية الوقت تاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. تهبل بابا كيف ديك تسمع عزيزة تذبحني. خلينا اسمع انت هذوك الحوايج اللي شتهم في الصاك هذاك لمن؟ لا الزوجة. على بالي وما تقوليش برك قلت للعزيزة بلي هذو جبتهم لي انا. وعلى بالي بك عزيزة هذه مازلت داير لها حساب. ايه واش تحبي ندير معها؟ حبيتي ندير مشكل ونخسر داري وولادي. ليه بني تخسر دارك؟ شوف اسمعني، كاينش ام فوق الارض هذه اللي حابة تخرب دار بنها، كاينش منها. غلا كان راه هي اللي مازالت تصرف عليك، هذيك حاجة اخرى. عمرها لا صرفت عليا، درت روحي بدراعي وكبرت روحي بخدمتي. انا اللي داير مزية وقف لها على رزق باباها. ما على بالكش الناس واش راهم يحضروا برا؟ شنو يقولوا؟ قال لك فريد طلعت بيه ودار فرسونه من نهار تزوج بهاد العزيزة هذه. اللي يسمعوا يهضر هكذاك لسانو القصول. ما خليهم برك، على بالك يسمعوا بيك باللي عاودت الزواج، هاد الفهم اللي راهم يهضروا كل يقفلوه. ما خطينا ما خطينا، خلينا منهم. لا شوف داريتو، حاب نهضر معاك برك، هذه تاع مليكة هذه والله الا حابة نشوفها بني، جيبها لي خليني نشوفها. ان شاء الله ما ان شاء الله. ان شاء الله وليدي ان شاء الله. بصح مالا شوف، نوض بني هز الساكوشه هذيك وديها لمرتك فرحها. هيا نوض. والله من الصباح راني نخمم واني خايف نروح. علاه بني خايف؟ على واه؟ آخر مرة قبل ما نسافر كانت مريضة، وجهها صفر، بانت لي حامل، خفت نروح وتخرج صح. ولا خايفة بني؟ هذه حاجة تفرح هذه، أنني فرحت. مانيش خايف كيما راهو في بالك، خايف عزيزة تعرف وقادرة توصل لها وتغدرها. مليكة رهيفة ماهيش تعمل مشاكل. شوف ليش تروحك خايف وعندك الشك، روح وشوف بعينك يا ابني. بكري قال لك تشوف العين تترك السوال، روح ونحي الشك هذا. لو كان تخرج صح كيفاش ندير؟ إلا عاد راك خايف خويا، هذه مليكة جيبها عندي، خليها تنفس هنا عندي، ومرت بني ونهزها على الراس وعلى العين، وما تخصها حتى حاجة. يوم ما ديرليش برك كيما دارت لي عزيزه، هذه اللي خايفة منها. كانت حرمتني من ولادك، على بالك حرمتني من ولادك نشوفهم. كنت كي نروح عندها نقعد نحس بروحي ضيفه، ولادك ما نقدرش نشوفهم، ولا شفتهم نشوفهم من بعيد لبعيد. والله ما على بالي ما الكشاك برك، نقدر نكون غلط. بيوفقك يا ولدي، بيوفقك. ترى من الجماعة ما بقاش وقت، نحسب نمد كل واحد حقه. هذو خليهم هنا، الدراهم حسبناهم وكل واحد قسمه واجد. فريد ماشي لعبة. مانيش نلعب. حبيت تسربي لهم دراهم فوق مكسيكي وماكايفر وولاد البحري وسليمان، من نيتك؟ خالعينك هذو. خالعيني فريد، راك تلعب بحياتنا. شوف انت الزين، ريح في حساباتك، ال risque انا نقدر، وهادو اللي سميتهم نقدر لهم واحد بواحد. خطينا من المشاكل. زين، ولا راك خايف؟ ما تدخلش روحك، انا ندبر راسي. هيا شوف الاولاد. خالد قاري طلبي. مرحبا بالرجال. مكسيكان خويا، لاباس؟ الله يا ربي. خويا سليمان، اش راك؟ لاباس؟ لاباس. كيف؟ تفضل تفضل. كيف؟ وزين على السلامة، لاباس؟ هاي مرحبا مرحبا. هاي بسم الله، بشوية كل سخون. هيا تمتعوا. جاكوار، ما جيناش ناكلو المشوي، جينا نقبضوا دراهمنا. مكسيكان خويا، قلنا نضيفوكم ومن بعد ديروا business. انا راني ريجيم، ندي دراهمي ونروح. مكسيكان خويا، والله ما فيها والو الماكلة. يا سيدي، هذا كلها. بسم الله. صح صح. خليل، هذه بونوس. عندي لكم affaire توزن الذهب. مضمونه، والفايده 300%. تشري ب5 تبيع ب15. زين، انا ما نشري ما نبيع، عندي دراهم جيت نديهم. حتى انا نهضر على الدراهم. زين، جيبها من الاخر، واش راك حايب؟ الليلة هذه كل واحد فيكم جاي يدي 100 مليون. شوفوا مليح الورقة اللي ما بين يديكم، كيف راهي تبان لكم؟ 10,000 normal. تبان لكم normal. انا proposer لكم 40 مليون حره و100 مليون من هاد 10,000 ال normal. 140 مليون؟ علاش؟ ما تقوليش مدرحين. والله تبان مليحة، درتوها زين. جربوهم هاد المرة، إلا ساعدوكم حنا نقدروا نليفريو لكم كل سمانه 100 مليون. 100 مليون مدرحه ب60 مليون حره. زين، انا عندي دراهمي حرين، لازم نروح. 130 حره. 50. 40. 45 مشات. الله يربح. الله يربح. الله يربح. اليوم ندي دراهمي حرين، كي تليفريو الخطرة الجاية الجماعة نجرب معكم 50. ماكايفر تحت البيئة ما كاش. تهب الطلياني اش درنا فيها؟ هذا كيبقى يمشي عادي، حاجة ما تبدلت. طاحت الكلمة. اليوم جاكوار يرجعكم ملياردير. هيا بسم الله. زيد. Fort خويا الزين، كيف جاتك الفكرة؟ حبست لي راسي، ماكش normal. واعرة واعرة. ما جاتني ما والو، لعبتها quitte ou double، ما على باليش كيف مشات. بالسيف يمشيو عليهم، تفاهموا عليهم الزين وجاكوار وما يمشيوش. كيف حسبت لها؟ اني نقول لك ما حسبت لها ما والو، كان لازمني نلقى حل. انا كنت حسبت لها، انا كنت حاب نربح 100%. عندي راس الخيط اللي دراهم هذه ماشي يجيبوا فيها سلعه، عقبت من راحت من جات خارجه ترانزيت برك. صح معليش، 60 تاني فيها بركة، نبيعوا من الريح ونقبضوا الصحيح. اليوم نبداو نطبعوا واليوم نليفريو. اليوم؟ ايه اليوم. Officiel. جاكوار الزين ملياردير. خويا الزين يعني حبك. خذ رايي، كي نقول لك خذ رايي. فريد المرة هذه قمرنا والأمور جازت مليح. درنا دراهم كبار، واحد ما شاف. نحبسو، عندنا دراهم، نبدلو ال business ونديرو حرفة نظيفة. زعما زين خويا، هاو عندنا ال business. تحب لك طوبيه بال10,000 أحلى، هاو جا الخير. علي حبيتنا نحبسو كي جا الخير. خلينا نتمتعو، خلينا نتمتعو. هيا طبعا. علاه راكي تهربي مني؟ واش درتي؟ كرشك راكي حامله. علاه ملكه؟ قلت لك وصيتك شريت لك دواء تكذب عليا. اسمح لي درت كاع واش قلت لي. غلطه فعلا، اسمح لي. يا ربي واش ندير مع هادي؟ واش دير لي؟ خلي لي وليدي، طلقني حاوزني، والله ما تزيد تسمح بيا. اسكت عليا خليني نخمم. والله ما تزيد تسمح بيا، خلي لي وليدي. قلت لك اسكت عليا خليني نخمم. يا وليدي خلي لي وليدي. شكون اللي على باله؟ شكون اللي شافك؟ خلي شافك. ما على باله من غير بابا. سعد على باله. لمي حوايجك روحي معايا. وراك دايني؟ ها؟ وراك دايني؟ داك عندي يما باش تنحي لي وليدي. مليكة ما تزيديش الهضرة، لمي حوايجك وروحي معايا. تنحي لي وليدي، نحوا لي وليدي. مليكة وين راكي رايحة؟ مليكة! وردة! مليكة خليها قالت لي مليكة. مليكة قتلها يا ناس، قتلها. عيطوا l'ambulance يا ناس، قتلها. عيطوا l'ambulance، عيطوا la police، قتلها. مليكة. يا مليكة، يا مليكة، بيضي قلبك ونعلي الشيطان. الرجال كامل يضربوا نساهم. هي يعني صح انا ما على باليش واش درتي له، بصح بالك انتي تاني غلطتي معاه. وكون نرجعوا للصح، هو كان متهلي فيك بزاف. مليكة خمي على اللي في كرشك. حبيتي تيتميه بالحياة. مليكة راني نهضر معاك، ما تدوريش عليا وجهك. مليكة اصبر. بالعقل برك، ما راني فاهمة والو. علاه داوه la police؟ ما بيا والو، روحوا لبيتكم تلعبوا. هيا جيبي لي صاكي وعيطي الشوفور يجي يديني. غير الخير مدام، كاش ما صرا؟ مدام فيروز صرا لها حاجة؟ مازالكي واقفة، قلت لك روحي جيبي لي صاكي. صح يا فريد، صح، هذه هي آخرتها. شوف marqué عندك ال numéro de série هذا. سي زين زين الشكوار رفدوه لي القهوة عنده. اسمح لي دوك نعاود لك. راك تقول شبيه جاكوار؟ صاحبي عنده طابله تاع دخان قدام cinquième، قال لي بلي جابوا جاكوار مسلسل. بصح علاه واش دار؟ ما على باليش، قال لي بلي جابوه البارح في الليل واليوم يهودوه présentation. كيفاش هذا وقتاش هذا وين تقول لي؟ انا البارح في الليل وصلتها للدار قلت لها نتسناك، قال لي لا غير روح. صبر نعيط للعزيزه هي تفهمني. لا سي زين راح لدارها الزوج. الحومه هذيك يا لطيف، علاه هبطوك؟ ما كان رافد معاها؟ كان رافد معاها كابه لك فيها هذوك الدراهم. يجيبها في ريسان هذا الجاكوار. لمن حتعيط؟ عيط l'avocat يهبط ليه. عيط له صباح قالوا لي بلي راه عنده. واش راكي مدام؟ ريحتي شوية؟ الحمد لله الحمد لله، المزية جاتها طيحه لاباس. معليش تسكتي تخلي هي تجاوب؟ مدام الحالة اللي جابوك للسبيطار كانت حاله خطيرة، انتي وال bébé اللي في كرشك سلكتو على شعره. تقدري تحكي لي واش صرا؟ ولو كان تشكي به يشد الحبس. ضربك شحال يشد الحبس؟ من العام حتى 3 سنين، وتقدري تفوتيها له محاولة قتل. تشكي مدام؟ تشكي. كيف ندير باه نطلق؟ شوف انا تاني قلت لها شكي بيه، هيه ما تسمحيلوش. واش بيه حاسبها سايبه؟ تشوف كيفاش دزها في الدروج، قلت اليوم قتلها. وانتي شكون؟ جارتها؟ كنتي شاهده نهار ضربها؟ الحق انا ما شفتوش، سمعنا العياط، كي خرجت لقيتها déjà طايحة في الارض. من فضلك اخرجي ما تزيدي حتى كلمة. صح يا مليكة اختي، علاه الطلاق؟ علاه حابة تشكي بيه؟ علاه حابة تخربي دارك بيدك؟ من فضلك ما تزيدي حتى كلمة، اخرجي. مدام مليكة احكي لنا واش صرا من الاول وكيفاش حتى وين ضربك. وليدي حبوا نحاولي وليدي. سي زين سي زين اروح شوف. سي زين سي زين خليل ارواح. سي زين ارواح. اسمع شوف، كرتون هذا تدي عند مصطفى صاحبي، عرفته؟ هذاك اللي عنده قهوة قدام la mairie. سي زين اسمعني مليح، ركز معايا. تدي الكرتون هذا عند مصطفى، قول له قالك الزين ندفنوه في القبر المنسي. شوفها مليحة، القبر المنسي. سي زين بعد دي معاك الرجال، روحوا عند جمال، رفدوا كلش، الماشينات، الورق، ما تخليو والو، وديوهم عند المحل القديم تاع ال pâtisserie، خلي معاه زوج رجال، قعدوا معاه الليل مع النهار ما يبوجيوش. ها فهمتني؟ قبل ما تخرجوا nettoyer كلش، دير ال ménage، ما تخليو حتى trace. S'il le faut نقول لك شعل النار في كلش. Ça y est كملت. عزيزة جابك ربي، لم سمعت بالجاكوار. شكون هادي؟ كيفاش شكون هادي؟ ما فهمتش. زين كلمة واحدة ما نعاودهاش. شكون هادي اللي تزوج بها؟ عزيزة calmer روحك، ماشي وقت الهضرة هذه. خليل روح انت دير كيما قلت لك. والكرتونة؟ الكرتون انا نديه. خلاص امشي. خليل ما عندك وين تروح. كنت على بالك بكل شيء وما قلت ليش. بنت من وين تسكن؟ حتى انت خليل على بالك بكل شيء، دوك تديني لدارها. عزيزة ماشي وقت الهضرة هذه، الجاكوار وعند la police، نستناو في l'avocat يجي يقول لنا واش صرا. يحرق الجاكوار والراسه ديالو، ان شاء الله يرجع في الحبس. على بالكم كيفاش عرفت؟ الصباح يعيط لي l'avocat قال لي لازم تسمحي له، ما فهمت والو، غلط فيا. السي فريد ضرب مرته، راح شتكات به، جابوا له la police، جاو رفدوه. راكم تشوفوا شاو يدير فيا، بهدلني بهدلني، ضحك عليا الغاشي. ها لهلا يربحوا ان شاء الله. بصح انتوما كامل كنتوا على بالكم، دوك تقولوا لي كيفاش دايرة، شابه صغيرة وين تسكن؟ صبري صبري، سما جاكوار رفدوه على خاطرك ضرب المراة. حبي يقول كنت على بالك، ضحكتوا عليا كامل كيما راكم، خدعتوني بلا مان. عن بالكم عزيزه ما تعرفش، غير الجبل اللي ما يتلاقاوش. صبري عزيزه، هذه الهضرة هذه بيناتنا، خليل خرج. عزيزة أنا راني فاهمك، درك نحكي لك كلش. ما عندك ما تحكي لي، انت هو الخداع الكبير وعمري ما نسمح لك. انا واش حبيتيني ندير؟ هو حب هكذا، واش ندير له؟ ما عندك ما دير لي، كامل كيف كيف. قطعي هاي طيب قطعتم مغلوق. هاي مغلوق. شحال عندك حجر؟ شحال عندك حجر؟ شحال عندك انت؟ شحال عندك؟ اصبر. والغلقه تغلقت. صباح الخير. احسب يدك، احسب احسب يدك. شحال رانا؟ وين كنت؟ كنت نعيط لك شحال عندك؟ يا خو سر لي يا خو. انت وين راك يا خو؟ سبحان الله. احسب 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 يدك. شحال كنتو؟ 15 قبح، 15 35 40 40 49 51، صافي واحد مليح. هادي عندكم 15 مليحة. ملاح يا خويا ركز معايا، ركز معايا شوية. حنا عندنا 5 مليح، 5 قبيح، وهما شحال؟ 15. ماكش معايا كاع على بالك اليوم، والله ما راك معايا. اسمع التلفزيون هذه جديدة؟ لا لا occasion. ما تقولش Coupe d'Afrique يا خويا، اسمع هو دوك يقول لك خاطيني بالون، خاطيني Coupe d'Afrique، ياك على العام هو يدور هنا، بصح كي تلحق cotisation الريحة تاعو ما تشوفهاش. شحال تهضر يا خو؟ شحال شريتوها؟ ما ديرش عليه، ما تسمعلوش هذا. اسمع، كاينه chaîne hi-fi شابه، انا حابين نشروها. chaîne hi-fi من الكبار هذوك. اش دير بيها؟ عندك ال poste؟ يا اخي خسرت ال poste. كل شيء يخسر. ماشي طيب دخان كل دقيقة كارو كارو. هذا paquet ديالي شري دخانك يا خويا بزاف سبحان الله. خليه يتكيف شبيك خي مسمار يا اخي، هذا صاحبك. شنو يتكيف؟ شوف كيفاش هو يشوف فيا، même pas صحة ما قالهاش. شوف شوف شوف. والله ما تحشم انت على بالك. زعما انت في ميزك لو كان جا عنده يقصدك في الدخان تاعك هذا. هو راه يخبي في الدراهم مليح مليح باش يتزوج، وحنايا نجو نصرفوا عليه لهنايا بالصرف تاعنا الرقيق، مليحة bien. هاك شومبيط. نديه نحتاجو. مليح عليك واش درت؟ يا مختار يا مختار اروح يا اخو. يا مختار يا مختار. وي قولي له يدخل. اهلا بيك سي سعد. شربوك حاجة؟ لا لا ما نشرب والو، جماعتك تهلاو فيا. الله الله. تخافش، ادخل ادخل ريح. بالك la façon اللي جابوك بها شوية عيانه، بصح الله غالب جماعة تاعنا ما يفهموش وراهم متحيرين شوية على الجاكوار. الجاكوار ما نعرفوش. يا سعد صاحبك القديم ونسيبك. زين المشاكل اللي عنده مع بنتي انا خاطيني، ما يحبش الولاد يدبر راسو. انا نهار زوجت له الطفلة حاجة الاولى اللي دارها قطع بيني وبينها. سما راهي. والله علاش جبتني؟ نتفاهموا باش نورغانيزيو محضر تاع صلح. على بالي باش دار الجاكوار ماشي رجلها وعيب، بصح الحبس واحد ما يرضى حتى لعدوه. واش حبيت تقول لي؟ نسمح له؟ نتفاهموا، وإلا قدرنا نصلحوا ما بيناتهم علاه لا. حضر الشيطان في وقت تاع غش، وانا نبرومي لك مجيش تعاود. والله العظيم ما نكذب عليك، الطفلة راهي مشوكية وراهي غير تبكي، وانا ما عنديش الوقت باش نهضر معاها. يعني حاصل مشاكل دين عن الناس، نباصي نباصي. جد رجل بيهم مشاكلك، وكي تروتيري بنتك la plainte نزيدك ال double. نسي ما نبرومي لك والو، وقادرة demander كتر. ماشي مشكل، تدبر راسك برك. تقدر تروح درك، جماعة يوصلوا. ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش. حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتوا فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعدالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتوا في الكبدة كي غبنتوا الولية، وقتاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت فيك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة. ردي بالك على حياتك وهناك.